رحب فيكم من جديد. اليوم حنحكي introduction. الخطة الأولى البدائية إلي للintroduction لماشين ليرنينج كانت خطة بدايتها إنه أعطيكم الماث prerequisites، بعدين عدلنا الخطة. فهلا اليوم حنحكي شوي عن curve fitting، وهذا موضوع الكيرف fitting له علاقة بالإشي اسمه linear regression. فنحكي عن الستبس تاعته وشو علاقتها بالماشين ليرنينج. يمكن ما نوصل البانش لاين اللي بدنا نحكيه اليوم، يمكن المحاضرة الجاي نربط المواضيع اللي حنحكيها اليوم ولحديث نهاية المحاضرة القادمة. يمكن تحسوا انه بنحكي عن موضوع ملهوش دخل بالماشين ليرنينج، بس eventually راح نربطه بالماشين ليرنينج مشان نخلي الموضوع hopefully exciting لكم. الماشين ليرنينج اللي منكم مرق على التوبيك قبل هيك او حاول يبحث عنه، له علاقة بمشروع تخرجه، فيه موضوع linear regression وموضوع linear classification. classification يعني مثلا عندي صور قطط وصور كلاب، وبدي أدرب كمبيوتر إنه أعطيه الصورة يعرف هاي قطة ولا كلب. هذا النوع اسمه binary classification، لأن عندي two categories، قطط أو كلاب. في مرات ممكن مثلا بدي أعمل classification قطط كلاب وأرانب مثلا. That's a multi-class classification. وفي كثير طرق نعمل فيها هذا الكلاسيفيكيشن. واحدة من أهم الطرق اسمها support vector machines، حنغطيها بالكلاس هذا. غير الكلاسيفيكيشن عندنا الريجريشن زي موضوع الكيرف فيتنج. الكيرف فيتنج أنا بعطيكم مجموعة نقاط، مثلا x and y pairs. بالفيزياء بجوز لاب الفيزياء أخذتوا لاب فيزياء أنتم هم بالجامعة، أتوقع لاب الفيزياء عملتوا الإكسرسايز هذا. مثلا علاقة خط زي بتتمثل كخط مستقيم، فكنتوا تعملوا البست فيت، فانتوا فعليا كنتوا تعملوا كيرف فيتنج، بس كنتوا تفترضوا انه الكيرف اللي بيمثل الداتا، الموديل that captures the behavior of the data، هو linear او line. اوكي، ممكن يكون اقتران تربيعي بولينوميال من الدرجة الثانية أو الثالثة أو الرابعة. هذا هو موضوع الكيرف فيتنج. هذا له علاقة closely related لموضوع linear regression. فعليا linear regression أنا بعطيكم مجموعة من النقاط x and y pairs، وإحنا ما بنعرف شو أحسن علاقة أو شو الفانكشن f of x، شو الفانكشن اللي لما أعطيه x value بعطيني y value. كيف بدي أعرف العلاقة؟ عندي مجموعة points discrete، بعدين أنا بدي ألاقي علاقة continuous a function of x تمثل الداتا، وبدي ألاقيها بحيث إنها it's the best to represent the data that I have، اللي هي مجموعة البوينتس اللي بلشت فيها. فأنا حنحكي أكثر عنه، حنعرف throughout the lecture. حنفوت شوي بالدوت برودكت أو بالinner products، وحنبلش نفوت بشوية math information. برضو هاي الليكتشر والليكتشرز اللي وراها شوي الست نوتيشن. ست نوتيشن يعني كيف كنتوا تعبروا عن ست بالرياضيات؟ تحكوا والله مثلا set A equals، بفتح كيرلي براكت وبحط الاليمنتس تاعت الست، صح؟ شوي نفوت بشوية ست نوتيشن نذكركم فيها. اللي مش متذكر اشي، اللي بحب انه اشرح له اكثر على اي توبيك بنغطيه بسلايدز، feel free to stop me. اوكي طيب، اللي اوت هذا ما حنغطيه اليوم اي داوت، بس حنحكي عن اللينير ريجريشن، بعدين حنحكي عن الكلاسيفيكيشن، بعدين بدنا نحكي شو يعني supervised learning problem، وبعديها طبعا حتعرفوا شو يعني reinforcement learning وشو يعني unsupervised learning، وهذول هم الثلاث انواع learning بالماشين learning. الكلاس هذا بيركز على supervised learning، فتقريبا معظم التوبكس اللي حنغطيها إلها علاقة بالسوبرفايزد ليرنينج. حنغطي يعني one algorithm أو one method of unsupervised learning. reinforcement learning بجوز بالأخير نجيب فيديو، نجيب إشي نورجيكم عنه، بس مش حنفوت فيها كثير. طيب شوفوا لي
مجموعة هالنقاط. عندي أنا say، خلينا نحط الليزر بوينتر. say we have capital N points of data pairs. data pairs يعني عندي x و y أو input و output. فعندي set D، هاي الست فيها data pairs. شو يعني data pairs in capital R؟ شو يعني نقط؟ أنا شرح لكم إياها بالمناسبة. النوتس كلها هاي حتكون available إلكم، أوكي؟ فيعني حتى أي annotations بنحطها حتكون موجودة على التيمز. يعني عندي pairs x و y، أوكي؟ هدول عبارة عن elements x و y in the set of real numbers. يعني ممكن يكونوا فعليا شو بحكي هم real numbers، x و y real numbers، و I اللي هي subscript، يعني بتحكي لي عن النقطة الأولى أو الثانية أو الثالثة أو الرابعة أو الخامسة. هي بس نحدد عن أي نقطة إحنا بنحكي. إحنا عندنا كم نقطة كنا بلشنا؟ 12. هاي عدد الداتا بيرز الموجودة بالست كابيتال دي. النقطتين فوق بعض تقرأ such that، يعني هيك تقرأ set D equals the pair xy that is in the set of real numbers such that I takes أو assumes the numbers 1 2 لحديت capital N السبسكريبت. هاي هيك تقرأ، أوكي؟ فإحنا بدنا نبلش بالإكسرسايز هذا بحيث إنه إذا فتحنا إحنا الكتاب this is important ما حكيناش عنه. there it is. Speaking of which speaking of the devil، معلومة مهمة. الكتاب هو كتاب ياسر أبو مصطفى، هذا بروفيسور بكالتك. طبعا اللي منكم بحب ياسر أبو مصطفى عامل مجموعة lectures، فأنا حاولت تكون الليكتشرز الترتيب تبع التوبكس قريب عن الترتيب تاعه، بس طبعا أخذت بعين الاعتبار طلابنا طلاب الجامعة الهاشمية، فغيرت شوي الترتيب أو ما فت بالماث. في شغلات بحكيها مثلا بيعتبر إنه اللي قدامه فاهمها، أنا بعتبر إنه اللي قدامي مش فاهمها. فأنا أخذت كثير من الماتيريال من أو الأفكار أو ترتيب الأفكار، أخذت جزء لا بأس به من الفيديوز والليكتشرز اللي حاطها ياسر أبو مصطفى، بتقدروا تلاقوها على يوتيوب. الكتاب الكتاب طبعا بدكم تدبروه. اللي منكم متغلب ممكن أنا أساعده بالبداية، بس بالأخير لازم تجيبوا الكتاب. بدي إياكم تبلشوا تتدربوا تقرأوا النوتيشن. والله الست نوتيشن لقدام حنحكي عن اللوجيكال اوبريتورز، لقدام حنحكي عن شو يعني الانر برودكت، شو يعني النورم اوف ا فيكتور. فهاي الشغلات كلها موجودة بالكتاب، ولكن من دون اي شرح شو هي، لانه بيفترض الكاتب انه القارئ بده يعرفها. فبدنا نبلش حنتدرب من الان على اساس اذا فتحنا الكتاب ما نقول شو هاد لغة مش فاهمينها، احنا قاعدين نعطيكم مفردات من الان. طيب في references كمان معروفين هدول مشهورين، pattern recognition لبيشوب، وفي كتاب لبويد برضو عن convex optimization. optimization حاشرح لكم شو يعني optimization، بس ما حنفوت بالثيوري تاعت optimization theory. انا قلت لكم هذا الكلاس بيعتمد على probability theory linear algebra optimization theory. عندكم aspects of 2 بس اكيد ال optimization theory ما عندكم معرفة عنها. طيب هاي حكينا الكتاب موجود، السيلبس موجودة على التيمز. اوكي طيب خلينا نحكي الاكس كوردينتس بنسميهم اكس سب اي، هاي بدنا نسميهم ذا انبوتس. الواي كوردينتس بدنا نسميهم ذا اوتبوتس او ليبلز. انا هلا قاعد بهيئكم على المفردات اللي بتستعمل بالماشين ليرنينج. اوكي فانا هاي عندي اكس انبوت كوردينت وواي اكسس، وعندي مجموعه من البوينتس،
we would like to find the relationship function. بدنا نلاقي function of x بحيث إنه that best represents the data that's in the set D. الداتا وينها in the set D؟ هيها البوينتس، هاي x وال y أنا راسم لكم إياها 12 points. أوكي، بدنا نلاقي function. طيب شو بتقترحوا علينا؟ بجوز واحد يقول خلينا نعمل اقتران خطي أو نعمله خط line. بدناش نحكي اقتران خطي لأنه في فرق بين linear وبين line. بدنا نفترض إنه line مثلا، بيقوم زميلك بيقول لا خلينا نعتبره مثلا من الدرجة الثانية الثالثة. بروح واحد بيقول طيب عندي 12 بوينت، بقدر أجيب بولينوميال من الدرجة ال 12 13 وأخيط كل البوينتس. البولينوميال عندي بولينوميال من الدرجة الثانية، مش بيجي له يا قمة يا قاع. أوكي، فأنا تخيل بدي مثلا 13 بيك. I can capture all these points. هيك بمشي فيهم واحدة واحدة. اوكي، بس يكون كومبلكس، وهذا رح نشوف هذا اشي اسمه اوفر فيتنج، حنحكي عنه لبعدين. لانه لو اخذت داتا بوينت جديدة برا الست، لو هاي الست اللي اسمها دي شلت منها 2 بوينتس حطيتهم على جنب، وبعدين استعملت 10 منهم وعملت هذا البولينوميال من درجة 11. اوكي، بعدين رجعت ال2 بوينتس اللي كنت مخبيهم على جنب حطيتهم هون، حتلاحظ انهم ما لهمش دخل بالكيرف، بعد في ايرور عالي، في بصير عالي. فهاي هي بروبلم حتى نحكي عنها بعدين اسمها اوفر فيتنج. هلا فور ناو احنا we will choose a model. The first step is to determine a model. الموديل خلينا assume we want to find the line. يعني الموديل تبعنا خط، اوكي، والخط هذا بدنا اياه يكون the best fits the data. يعني بدنا الخط هذا يكون، يعني واحد بده يفكر احط الخط فوق، احطه تحت، احطه بالنص. كيف كنتوا تساووا انتم مثلا بلاب الفيزياء؟ الافرج في ايرور ايوه، معناته لازم اعرف زي performance measure اللي هو الايرور. والايرور هذا بدي الاقي اللاين اللي بيقلل لي الايرور قدر الامكان. هلا هاي العمليه صعبه سهله وي ويل سي. مرات حتكون سهله، بهاي الحاله صعبه، بهاي الحاله بالذات اللي اسمها اللينير ريجريشن او الكيرف فيتنج سهله. طيب معناته انا قررت الموديل. طب الموديل اي خط كم بارامترز له؟ له سلوب والفيرتيكال انترسكت. طيب هذول عباره عن تو ريل نمبرز، ممكن ياخذوا اي رقم، صح؟ طيب انا عندي خيارات كبيره لعد، فعندي set of possible models، هاي بدي اسميها capital H. The set of all possible models that we could choose from، هاي بنسميها capital H. ليش؟ لأنه نسميها the hypothesis set. the hypothesis set. المصطلحات هاي مهمة، بلشوا احفظوها. طيب H is the set of all models that looks like a line، صح؟ مبينة. W وين السلوب تبع هذا اللاين؟ W1 والvertical intersect W0 where W1 and W0 are real numbers. They are elements in the set of real numbers, the big set of real numbers. W1 و W0 أنا ملونهم بلون مختلف مشان أحكي لكم هاي الموديل parameters، هاي اسمهم model parameters. We would like to choose the best parameters that represent the data points. Again كيف بدنا نختار هذا الحكي؟ بدنا نعرف performance measure، بدنا نعرف error، وبدنا نقول وين شو القيمة البارامترز اللي بتقلل لي الايرورز اكثر اشي، هذول بدنا نعتمدهم. بس قبليها خلينا ناخذ ديتور. كيف نقدر نكتب هذا الفانكشن in matrix format as two matrices multiplied by each other؟ انا مشان ما نخليكوش تحذروا كثير، it's not that hard.
إذا بحكي h of x، لاحظوا هسه x تغيرت، صارت bold وتغيرت الفونت، بطلت italic، بطلت مايلة. هاي الاكس مختلفة عن x sub i أو سوري موجودة good point، أو x اللي موجودة فوق. أوكي، ف h of x اللي هو نفس الفانكشن اللي محطوط هون w1x plus omega أو plus w0، بدي أعبر عنه كأنه two vectors. الأول بدي أخذ الترانسبوز إله أضربه بالثاني. في حدا متغلب إذا اعتبرنا x عبارة عن 1 و x، و w عبارة عن w0 w1، وضربنا x ترانسبوز ب w. في حدا متغلب يشوف إنه بتطلع عندي النتيجة اللي هي هاي؟ كله واضح؟ شو يا أقرع؟ طيب h of x قلنا بتساوي w1 x plus w0. طب هاي مش عبارة عن w0 w1 كفيكتور مضروب بفيكتور ثاني 1 و x، مش بنضرب احنا كل صف رو بكولوم ماتريكس ملتبليكيشن. طيب لما نضرب الرو هاد بالكولوم، بس انا بدي اعامل ال W هاي على اساس انها 2 by 1 فيكتور او a column vector، واحكي انه هذا الاشي اللي هو الرو عبارة عن الكولوم فيكتور اللي انا مسميه هون W ترانسبوز، وهاي عبارة عن الكولوم فيكتور X. طبعا النوت التايبت نوتيشن اوضح لانه هاي ايتاليك وهاي بولد ومش ايتاليك. طيب معناته بس احتجنا انه نعرف دمي فاريبل او دمي كونستنت اللي هو الواحد، خلينا نعتبره، خلينا نسميه x sub 0. مش هلا احنا عندنا البوينتس x sub 1 و x sub 2 لحديت x sub n كابيتال n، وعندنا 12 بوينتس بهذا الاكزامبل اتليست. فهنا 0 مش مستعملينها، اعتبروا انه هذا الدمي فاريبل 1 اللي هو x sub 0. طيب notice إذا x كانت معروفة then h becomes a function of w، وهذا مش أي function، it's a linear function of w. if x is known بصفي عندي هذا الإكسبريشن، لاحظوا هسه شو حطيته؟ h of w a function of w، على أساس إنه x هي معروفة بظل عندي w هي الأنون. أوكي؟ طيب هذا الفانكشن is a linear function، على أي أساس أنا بعطي ختم اللينير لفانكشن معين؟ هون اللي درسوا سيجنالز وكانوا مصحصحين. يس هذا مثال، يعني انت بتعطيني مثال بس مش دائما. نو هسه بعطيك مثال بس حكى منها وحده عمار. اي لينير سيستم بالسيجنالز قلنا بحقق خاصيتين شرطين، شو هم؟ سوبربوزيشن والسكيلينج. فهذا h of x بحقق لي superposition والسكيلينج properties. طيب فخلينا نكتب مثلا، بلاش قبل ما ننزل، مثلا مشان نتأكد to check مفروض يكون عندنا to check linearity verify، تأكد انه اذا فوت input عبارة عن a w1 plus b w2. طبعا w1 w2 هذول vectors اللي هم زي هاي، كيف هذا vector عبارة عن w0 w1، بس انا اخذت two different vectors. اوكي، يعني هذول two different parameter vectors w1 w2، و a و b عبارة عن constants. اوكي،
عبارة عن constants. طيب إذا فوتت هذا على الارجيومنت تبع هذا الفانكشن، إذا إنه فعليا linear، راح يطلع عندي الكونستنت الأول HW1 بلس الكونستنت الثاني مضروب ب HW2. verify that، تقدروا تتأكدوا منها، أو إذا مش هسه بالبيت. أوكي. السوبر بوزيشن يعني عندي تو انبوتس لما اجمعهم لبعض الاوتبوت عباره عن الانديفيدوال ريسبونس لكل individual input بجمعهم مع بعض، هاي السوبر بوزيشن. scaling property يعني لما اضرب input عندي فيكتور W، لما اضربه بكونستنت الاوتبوت بصفي وبعدين بفوته على هذا الفانكشن اللي هو h، الاوتبوت بيكون نفس الكونستنت مضروب ب h of W. هاي هي السكيلينج بروبرتي. يعني عندنا سوبر بوزيشن وسكيلينج بروبرتيز هي اللي بتحكم اذا السيستم لينير ولا لا. طب خلينا الرايت هاند سايد الايكويشن هاي مبين الكيرسر لما احركه ولا اتس تايني دوت؟ بس في حدا متغلب يشوفه؟ متغلبين يشوفوه؟ اتس تايني دوت. هاي طيب عندي الرايت هاند سايد هذا is similar to the more generic أو general linear form. يعني مش قلنا x is known و w is an unknown vector؟ يعني زي كأني بحكي عندي matrix مضروبة في unknown vector، فهنا أنا بحكي more general form. عندي some matrix الدايمنشنز تاعتها m by d plus 1، اعتبروها m by n للي بحبش d plus 1. بس هاي d plus 1 إلها هدف، الهدف ما راح تعرفوه الآن، هو later on، إشي له علاقة VC dimension. أوكي، علاقة بالماشين ليرنينج. بس أنا هلا اعتبروها m by n matrix A مضروبة بأنون فيكتور W. الفيكتور طبعا لازم تكون dimension تبعه d plus 1. It's a column vector مشان يزبط الماتريكس multiplication. اوكي، هاي الفورم اللي احنا شايفينه هون هو similar to this generic form. مرات ممكن يكون عندي الفيكتور W اكبر، ومرات الدايمنشنز تاعت بدل هنا x عندي عبارة عن column vector، ممكن يكون عندي ماتريكس. اللي بدي احكي لكم اياه انه هذا الجنرال فورم AW is indeed زي ما ورجيناكم، هذا حكينا linear function. This is also a linear function in W. A linear function in W must of course satisfy the superposition and scaling properties. بس هون انا حاطط لكم خط انه this is the more general linear form. يعني هذا الفانكشن ايش؟ هذا linear. linear in what variable؟ شو الفاريبل unknown؟ W. طيب show that، هنا انت قلت لي تربيعي. show that اذا عندي ماتريكس A ضربتها بسم vector column vector of arbitrary dimension. اوكي، انتوا اختاروا dimension، ممكن تعملوها مثلا 3 by 3 و W 3 by 1 مثلا، انتوا اختاروا dimensions بتريحكم. اذا بزيد لها constant هذا بطل يحقق لي هذا الفانكشن اللي بنسميه h of W. اذا بجرب عليه هذا التست اللينياريتي تيست ما راح ينجح، راح يكون الليفت هاند سايد ما راح يساوي الرايت هاند سايد، وبالتالي السيستم is not linear. check verify this، اعتبروها homework. مشان لازم هاي الامور اللي بحكي لكم تاكدوا منها، لازم تعملوها مشان تاكدوا فهم الماده. طيب هنا مشان ما نعملش لخبطات، في سؤال؟ حد عنده سؤال؟ طيب سو فار اخذنا ديتور صغيره، حولنا الفانكشن او الفورم تبع الموديل تبعنا حولناه لماتريكس فورم عادي، نفس الاشي بس اللهم a different way of representing it. بدنا نرجع نتذكر انه احنا بدنا نلاقي الخط اللي بيعمل لي best fit given the data. انا عندي داتا 12 بوينت، بدي الاقي الخط، فبدي
اعرف performance measure اللي هو الايرور فانكشن زي ما حكى زميلكم. الايرور فانكشن بدي اخذ اشي اسمه، لاحظوا عندي هنا ايرور سم اي، بعمل له سكويرد، بعدين بقسم على ان، يعني باخذ ايش؟ افريجنج. افريج يعني كلمة ثانية لافريج شو بتزبط؟ مين، بدل افريج مين. معناته هذا شو بيطلع؟ هذا اشي معروف بالليترشر بالمين سكويرز ايرور. مين سكويرز ايرور. طيب شو هاي السكويرز؟ شو هي الشغلات اللي بربعها اللي انا مسميها اي سب اي؟ انا هذا الفانكشن تبعي اتش اوف اكس اللي هو الخط هذا هو اتش اوف اكس. قديش اتش اوف اكس مثلا اذا بدي اخذ البوينت هاي، قديش البوينت هاي بعيدة عن قيمتها ب اتش اوف اكس؟ هاي الايرور. طيب بدي اجمع الايرور لكل البوينتس، لهاي وهاي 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 وهاي. اوكي. طيب حيكون عندي بوزيتيف ايرور ونيجاتيف ايرور، كيف بدي اخلص منهم؟ بربعهم بالاول. تربع الايرور لكل واحدة واجمعهم، صار عندي سكويرز. بدي اقسم على عدد الداتا بوينت، صار عندي مين سكويرز. طيب هذا المين سكويرز in matrix format. هاي المين سكويرز لاحظوا عندي summation من i0 ل n، بدي الاقي الايرور for all points واربعهم، بعدين اقسم على capital N. هذا بقدر اكتبه بتذكروا h of x مش كتبناها بماتريكس فورم؟ x transpose w انا رديت استعملتها هون. اوكي. طيب انا ليش ملون شغلات بالازرق؟ شو المميز فيها هاي الشغلات اللي بالازرق؟ هاي نون، هاي احنا عارفينها، مشان هيك عندي الايرور is a function of the unknown w. طيب انا شو هدفي هسه؟ اجرب قيم ل w، للفيكتور w، عبين ما احصل قيمة ايرور صغيرة اقول والله this is the one. بس طبعا احنا ما بنساويها بهاي الطريقة، في طريقة اسهل واسرع. نعم، بجوز ما نلحق نحكي عنها المحاضرة هاي. طيب note that قلنا الايرور هون is called the mean squares error. الحلو فيه this is a very nice function. كيف الاقتران التربيعي؟ لما اقول لكم عندي اقتران زي هيك، لاقولي القيمة المينيمم شو بتساوي؟ يعني تشتق ومرة بتساوي بالزيرو. بس إذا عندنا اقتران زي هيك بقدر اشتق مرة واساويها بالزيرو؟ بدي اقعد اجرب بالاخير. وفي هو يقول هذا اقتران مبين، في اقترانات ما بقدر انا يعني مش سهل اتخيلها، مش للان طبعا، مش بهاي الحالة. بس هذا الاقتران هذا زي اقتران تربيعي. it's a nice function. بقدر اشتق مرة اساوي بالزيرو، بلاقي وين النقطة بالضبط اللي حيكون عندها المينيمم. المينيمم ايش؟ ايرور. طيب بدي ارد اعيد كتابة هذا الاكسبريشن in matrix form. لاحظوا انا عندي هذا، اوكي، لهنا احنا متفقين. بس انا هذا بقدر ارد اكتبه على اساس انه 1 over n aw minus y. لاحظوا هذا الاكسبريشن نفس هذا الاكسبريشن، يعني زي كانه عندي 2 vectors a transpose a مثلا. اوكي، زي كانه عندي 2 vectors. طيب هذا ال aw minus y هذا column vector. column vector. اوكي. طيب او بلاش خلينا نحكي مشان ما حدا يلخبط، هذا column vector وهذا الكولوم فيكتور انا باخذه ترانسبوز، بس مشان حدا ما يلخبط. طيب A بهاي الحالة عبارة عن x sub 1 ترانسبوز x sub 2 ترانسبوز. x sub 1 هون بدي اوضح لكم x sub 1 شو هي و x sub 2 شو هي.
it's a vector أو matrix. yes it's a matrix يعني to be more specific vector. شو هذا الفيكتور طيب؟ x1 عبارة عن إيش؟ النقطة الأولى. النقطة الثانية، بس النقطة الأولى إيش؟ بدي تفاصيله. it's a vector. شو قلنا x؟ x عبارة عن 1 و x، بس أنا عندي ذكروا x sub i، مش عندي 12 نقطة وسميناهم x sub i. هنا شوي النوتيشن بلش يصير زنخ، فبدي إياكم تكونوا متابعين. معناته إذا بدنا نرجع على السلايد هذا، بطل يرجع، خلينا نسيف بلاش. كيب. طيب إذا بدنا نرجع على السلايد هذا، خلينا ناخذ x1 اللي هي هاي، اوكي. x1 as a vector، أنا بقدرش أكتبها بنفس الطريقة. هاي عبارة عن column vector. الإليمنت الأول فيه شو؟ 1. الإليمنت الثاني x sub 1. طيب x sub 1 هاي شو هي؟ يعني بنقدر هون نبينها. هاي x sub 1، هاي x sub 2. طيب هنا الواي فيكتور عبارة عن y1 y2 y3. هاي y sub 1، هاي y sub 2، هاي y sub 3. وصلت الفكرة؟ بتكونوا فاهمين احنا ايش بنساوي. طيب هلا صار عندي ماتريكس هاي A. طب شو الدايمنشنز تاعت الماتريكس A هاي؟ فعليا حتكون مش 2 في 12، العكس. العكس 12 في 2. 12 في لأنه هاي عندي in rows، وهاي عبارة كل واحد عبارة عن رو، سطر، وكل سطر فيه كم element؟ 2 elements. طبعا هذا لأنه اخترنا الموديل لينير. إذا اخترنا موديل اقتران مثلا، اخترنا انه عندي هذا اقتران تربيعي او اقتران من الدرجة الثالثة، الدايمنشنز بتصير مثلا اذا اقتران تربيعي بتصير n by الاوردر بلس 1. يعني اذا عندي بدي الموديل تبعي لاين، قديش الاوردر تبعه؟ 1. بزيد له 1، وهاي الماتريكس حتكون عدد الداتا بوينتس في، مشان هيك انا حكيت دي بلس 1 بالسلايدين اللي قبل. طيب هذا الفورم اللي انتم شايفينه بالاخير شو بنتج عنه؟ بنتج عنه سكيلر فاليو او فانكشن. يعني انا لما اضرب فيكتورز، عندي 2 فيكتورز الهم نفس اللينث، باخذ الاول ترانسبوز وبضربه بالثاني، شو النتيجه؟ النتيجه بتطلع فيكتور 1 باي 1. النتيجه بتطلع سكيلر 1 باي 1، مش فيكتور. فهون بدنا ناخذ كمان سايد، او بدنا ناخذ ديتور as a side note. Given two vectors W و Q of the same length، إلهم نفس الطول أو نفس الدايمنشن، وخلينا نسميه DIM، then الفورم هذا W transpose Q اللي هو فعليا بدي أضرب الإليمنت الأول ب W بالإليمنت الأول ب Q، وأجمع له الإليمنت الثاني ب W مضروب بالإليمنت الثاني ب Q، وهلم جرة. يعني لاحظوا هذا الحلو بالماتريكس نوتيشن، السميشن السيجما ساين اختفت. الرايت هاند سايد عندي مجموعة من الاوبريشنز، ضرب وجمع، تحولت ل بالماتريكس اوبريشن اختفى السميشن at least as a in the expression. اوكي. هذا الاكسبريشن WT W transpose ضرب Q، هذا اسمه الانر برودكت between W and Q. This is an example of an inner product. في functions مختلفة بتحقق شروط الانر برودكت، ما راح نفوت شو يعني inner product بالتفاصيل وشو الشروط المفترض تواجدها بالinner product. احنا بنحكي انه هذا WTQ
هذا ممكن نحكي عنه inner product. طيب الانر برودكت بينرمز له بهالشكل، بفتح زي اقواس مثلثة وبحط W كوما Q، لانه عندي انا two terms W وال Q بدي اعمل بيناتهم inner product. الانر برودكت بالمناسبة is nothing but the dot product. dot product اللي كلنا عارفينه. بس الدوت برودكت احنا اتعلمناه على ايش؟ two dimensional case. I think so. هاي عندي two vectors in 2D space وبدي اعمل بيناتهم دوت برودكت. بدي اخذ اسقاط مثلا من A على B، بعدين اضرب الكومبوننت هاي اللي صفت الطول هذا اللي هو A كوساين ثيتا، بدي اضربه في B. او العكس، اعمل اسقاط، بعمل امتداد A وبعمل اسقاط عمودي من B ل A، فبصفي عندي هون الجزء اللي هون هو B كوساين ثيتا اللي هي الزاوية بيناتهم، بدي اضربه بطول A. انا بعطيكم طرق جديدة للتفكير بالدوت برودكت. طيب مين منكم كان يعرف انه الدوت برودكت between any two vectors، هلا كنتوا مين منكم كان يعرف انه عبارة عن الماجنتيود ل A الماجنتيود تبع B بالزاوية بيناتهم؟ كلكم ليش منزلة ايدك؟ ليش منزلة ايدك؟ طيب مين منكم كان يعرف انه الدوت برودكت بين A و B is nothing but the inner product اللي هو عبارة عن A transpose B. A transpose B. ممتاز. طيب تقدروا تثبتوها؟ prove this for the 2D case. يعني for the 2D case بين انه الماجنتيود ل A times الماجنتيود ل B في كوساين ثيتا is nothing but A transpose B او B transpose A، نفس النتيجة، هيطلع نفس السكيلر. تقدروا تستعملوا ال ايش؟ جربوها، شو رايكم تجربوها؟ اعتبروها هوم ورك. ايوه بس عندك كوساين هون، كوساين الزاوية بيناتهم، فكيف هاي بدك نخلص منها؟ يعني مش ممكن متطابقة. هلا بجوز انت بجوز في عندك شغلة بمخك انا مش واصلتني، بجوز تكون صح، فانا بحكي لكم بروف ات. مش مهم اي طريقة تبين لي انه فعلا لما اخذ انا تو فيكتورز A و B، اخذ واحد الانر برودكت بيناتهم، او اخذ الاول ترانسبوز اضربه بالثاني، this is a dot product. يس هاي يس ايدنتيتي بتطلع، بس بعرفش اذا عندك طريقة ثانية I don't know. بس قصدي اللي بدي احاول اوصلكم اياه انه صرنا نعرف شو يعني دوت برودكت، بس بطريقة مختلفة عن اللي اخذناها قبل. وهذا مش بس ل 2 dimensional case. اذا عندي فيكتور in Rn، مثلا عندي 3 dimensional space 4 dimensional space، عندي 2 فيكتورز بدي الاقي الدوت برودكت بيناتهم، باخذ الاول ترانسبوز بضربه بالثاني. اوكي طيب اذا كانوا الدوت برودكت نتيجته زيرو، بنحكي انه A و B are orthogonal to each other، او بنستعمل هذا النوتيشن. اوكي هاي orthogonality. orthogonality يعني perpendicular على بعض الفيكتورز. طيب نوت ذات، هلا بدنا نعرف اشي جديد. مين مرق عليه هذا النوتيشن بالروبوتات؟ ما مرق؟ طيب مش شايف، بدنا ندللك كيف. آه. طيب كويس هيك. طيب النورم هذا او هذا السيمبل اشي اسمه النورم. بس لاحظوا انا عندي هون النورم سكويرز. النورم هو عبارة عن الخطين هذول او الاربع خطوط المتوازيات هذول، وجواتهم في فيكتور. هي زي اكستنشن لشغلة الماجنتيود لما يكون عندي فيكتور.
يعني أنا بدي أحكي قديش طويل فيكتور معين، كنت أخذ الماجنتيود إله. ترى الماجنتيود is the same، هو ماجنتيود النورم، بس الماجنتيود اللي انتم تعودتوه مثلا عندي اللي هو نظرية فيثاغورس، عندي مثلا بعطيك فيكتور له تو كوردينتس، كنتوا تاخذوا سكوير روت الكوردينت الأول زائد الكوردينت الثاني تربيع، هذا اسمه the two norm، اللي هو فعليا نفس الاشي. هذا this is the same thing، بس اللهم أنا مربعه. طيب التو نورم هو فعليا عبارة عن inner product بين الفيكتور نفسه. النورم تربيع عبارة عن دوت برودكت بين الفيكتور ونفسه، وممكن تجربوها. هل إذا أنا أخذت فيكتور معين وعندي الكوردينتس تاعته، بعدين أخذته ترانسبوز ضربته بنفسه، يعني أخذت الانر برودكت هذا أو هذا الإكسبريشن، هل بيطلع عندي الماجنتيود سكويرد؟ يس، بيطلع عندي الماجنتيود سكويرد. فهذا لما تشوفوه بالكتاب هذا عبارة عن بدي ألاقي قديش طول قديش الماجنتيود تبع فيكتور معين، اسمه النورم، أو هذا الأوبريتور اللي عبارة عن 4 vertical lines، هذا اسمه النورم. هنا النورم تربيع عبارة عن الانر برودكت W transpose W. اوكي طيب W is called the norm، أو هذا is called the norm of W. Notice that the norm of any vector is scalar. بطل vector صارت قيمة ماجنتيود نحن نحكي. اوكي is a scalar value. وشو كمان مالها scalar value؟ موجبة magnitude موجبة greater or equal than 0. طيب back to determining model parameters. so far أخذنا detours، وصلنا احنا هون صح؟ ولا برضو صغير؟ نعمل زوم ان كمان مرة. وصلنا هون، وصلنا عند هذا الجزء، مش عدنا كتابة الايرور فانكشن، وصلنا بهاي الطريقة. هذا هسه صرنا نعرف شو هذا الفورم. This is an inner product form. هذا عبارة عن norm squared ل AW minus Y. طبعا الايرور صفى عندي ايش؟ فانكشن بفوت عليه فيكتور، شو بيطلع عندي الاوتبوت؟ سكيلر. يعني بقدر احكي اكتب النوتيشن الاتي، اقول اذا en is a function or is a mapping، نقطتين فوق بعض، that maps W some vector in R sub، خلينا نعتبر الدايمنشن دي بلس 1. اوكي لانه تذكروا الكيرف فيتنج، اذا من الدرجة الاولى حيكون W في 2 elements، اذا بدي اعمل كيرف فيتنج اقتران تربيعي حيكون W زيد الدايمنشن تبعها حيصير 3. ف D plus 1 طبعا D is some integer. اوكي maps it، هذا الحكي maps it to a value. وين بدها تكون هاي الفاليو؟ قلنا in the set of scalar real numbers. يعني R simply R إذا بواحد أو بدون واحد، هاي الواحد زيادة، بس أنا مشان أأكد عليكم إنه R هون عبارة عن the set of real numbers. هون W برضو W عبارة عن تأخذ real numbers، بس W is a vector، it's a D plus 1 vector، that's all. بس هذا النوتيشن بيحكي لي إنه E sub n is a mapping is a function that maps الدومين عبارة عن vector، والرينج أو الكودومين لازم يكون سكيلر. اوكي في اسم ثاني ممكن لهاي الفانكشنز، ممكن ينحكى لها functionals. فأنا لما تقرأوا كتاب functional، الفانكشنال له تعريفين بالرياضيات، يا فانكشن بياخذ الانبوت تبعه او الارجيومنت فانكشن بيكون، يعني فانكشن اوف ا فانكشن،
او function بيكون الكودومين تبعه او الرينج تبعه بيكون scalar value. اوكي، فهذا this is a functional. كل هذا الحكي بجوز مصطلحات، بس بالاخير بتفيدنا هاي لبعدين لما نحكي عن optimization theory ونحكي عن learning problem. طيب عندي ايرور، اوكي صار شكله زي النورم، كلها تغيير شكل بالاخير بعدين هاي ايه احنا اوريدي عارفين شو هي، والواي فيكتور عارفين شو هو. our goal is to find the best value of W. best in what terms? the optimal value. هون بلشنا نفوت شو يعني optimal. شو يعني optimal؟ the best. optimal best. طيب مرات حسب، إذا أنا عندي نفقات وبدي ألاقي أفضل بيئة تقلل لي النفقات، الأوبتيمال the best اللي هو بقلل النفقات. طيب مرات لما أفكر إذا عندي أنا الفانكشن أو الفانكشنال الربح، وهذا الربح بيعتمد على بارامترز معينة، بدي ألاقي البارامترز that maximizes، يعني the optimal value it could be the value that minimizes an error function or that maximizes a profit function. Okay, it could be the value that minimizes a cost function تكلفة، أو the value that maximizes a profit function. كله اسمعوا، هاي إذني وهاي إذني. Okay، أصلا أي minimization problem نقدر نحولها ل maximization problem if we know يعني تريكس بسيطة بتتحول. يعني مثلا هذا الفانكشن اعتبروا انه الايرور فانكشن وبدنا نلاقي المينيمم فاليو. اوكي، we want to minimize the error function. هاي ال W star، هاي the best او the optimal that minimizes. بقدر هذا الفانكشن f of W اضربه بماينس f of W. اوكي، صار كيف شكله هيك. بعدين الاقي the value that maximizes this function تطلع W star. يعني بقدر اي minimization problem احولها لماكسمايزيشن problem. This is another detour، كلها detours صغيره. اوكي، بس هلا الجول تبعنا نرجع، عندي ايرور فانكشن، وايرور فانكشن بدي الاقي the optimal W بنسميها W star. the optimal in this case is the value that minimizes the error، اللي بتقلل الايرور. طيب en برضو ممكن نطلق عليه the objective function. اوكي، هاي كلها مصطلحات تستعمل بالاوبتمايزيشن ثيوري، لازم تصير عندكم. That is we want to find، يعني هلا formally بدنا نكتبها بلغة الرياضيات. هلا حكينا باللغة الإنجليزية نفهمها، لغة الرياضيات هذا الحكي اللي حكيناه هون بيساوي هاي الجملة، عشان ما يزعلش الأقرع. طبعا أنا ذكرت عيلتك لأنه أنا أقرع، فذكرت العيلة عشان ما يزعلش الأقرع. زوم إن. طيب إذا W star the optimal value argmin en W is in R D plus 1. في حدا بيقدر يحزر شو هالتخبيص؟ arg من افصلوها. اها، W star is equals the argument. شو يعني argument of a function؟ الداخلي اللي داخل الأقواس. the argument that minimizes the error function. But wait, here W can take any value in the set of real vectors with dimension d plus 1. هيك تقرأ. اوكي، ليش؟ طبعا بدي اياكم تعرفوا هاي اللانجوج، لانه حتفتحوا الكتاب وحتشوفوا هاي الشغلات حتقولوا شو هذا. هسه بتقدروا تفتحوا الكتاب وتعرفوا شو ستار يعني اوبتيمال. يعني هاي دبليو بعينها
مش اي دبليو. هلا دبليو هون هيها، هذا الفانكشن is a function of w. w is the independent variable، بيقدر ياخذ اي value in the set of real vectors dimension. بس انا بدي الوحده اللي بعينها اللي بتقلل لي الايرور. ايوه يا عين عليك، argmax بصير argmax. طيب اذا شلت الارج، اذا شلت arg وخليت، خلينا نحكي، لو حكيت لكم شو يعني بتفهموا لما احكي من، او بلاش هون، انا نمحيها هيك. مش رسمت لكم هاي رسمه هون؟ لو حكينا arg من f of w شو بتحطوا؟ بتساوي ايش؟ هاي. طيب لو حكينا من f of w شو بتحطوا؟ اللي هي الصورة، الايمج، هاي اللي مثلا سموها b، بتساوي b، يعني هي المينيمم فاليو. ففي فرق بين لما احكي the argument that minimizes that have the minimum value associated with it. يس تقدر، هي صورة inverse قصدك ايش؟ لا لا argument، هذا argument that's it. شو الارجيومنت؟ ما فيش عندي inverse function انا هلا ما في عندي انا inverse function. بعدين هذا الفانكشن، هذا الفانكشن تقدر تلاقي له inverse function. كيف بنلاقي احنا inverse function اصلا ما انك فوتنا 100 حيط؟ ها في تيست بدك اذا كل input او كل element بالدومين كان له distinct value، ساعتها بتقدر. اوكي بالكودومين anyways. طيب هسه كمان في شغله بدي تحفظوها. هسه مش لقينا دبليو ستار؟ طيب دبليو ستار هي السيت اوف بارامترز اللي حتعطيني احسن خط، او خط حيعطيني the least error. the least error هاي بحد ذاتها الهايبوثيسز، the best hypothesis بدي اطلق عليها g of x. بس هالمره لاحظوا it's h of w star، لانه سو فار كنا نحكي كيف انه h is a function of w. بس بعد ما اعمل hypothesis، مش انا قيمه w بدي اعوضها real numbers ل w sub 0 w sub 1، معناته بصفي صار عندي function of x بعوض اي قيمه ل x بعطيني صورتها وحتكون قريبه عن النقاط هاي. ما يفترض انه تكون اذا عوضت مثلا، لاحظوا هلا شو صرنا نقدر نساوي لما كان عندي مجموعه من البوينتس. خلص انا بعرف اذا x1 شو صورتها، اذا x sub 2 شو صورتها، x sub 3 شو قيمه الواي اكسس that corresponds to it. بس هسه صرت اقدر اعطيكم قيمه intermediate سموها x بار، بروح بعدين على الفانكشن هذا g of x بعوض x بار بيطلع لها قيمه. اوكي طيب بدنا نفترض من الان ورايح انه في تارجت فانكشن اللي احنا ما بنعرفه، اللي طلعت منه هاي الداتا. هاي الداتا بالاخير اجتني من سورس، هذا السورس ما حكى لي كيف الداتا was generated. اوكي فاحنا بدنا نفترض هون بنحكي g of x is our best approximation of the target function f of x. target function هذا مش معروف. الحقيقي بهاي الحاله تخيلوا شو بصير عندنا، خصوصا لما سويته بلاب الفيزياء. بلاب الفيزياء بيكون عندي target function f of x عباره عن مثلا slope سموها m times x plus الvertical intersect b. اوكي وعندي plus some noise function. فالنويز هو اللي بعطيك السبريد. اوكي هلا النويز ممكن جاي من طريقتي بقراءة الداتا،
أو طريقتي بتسجيل الداتا، مش عارفين، إحنا بنحكي in general. هلا اللي بدنا نعرفه إنه في target function اجت منه هاي الداتا الاكس والواي بيرز، احنا مش عارفين شو هذا التارجت فانكشن، وموست بروبابلي هذا التارجت فانكشن كان في added noise له، مشان هيك صار عندي الداتا فيها outliers وفيها الاختلافات هاي. اوكي، فمعناته g of x is our best approximation. احنا بنتامل انه our best approximation، طبعا هاي كيف عملناها الابروكسيميشن؟ based on the data that we have. our best approximation نتأمل إنها بتساوي f of x اللي هو the true unknown target function. طيب how do we solve this problem؟ راح تكون الحلقة القادمة، المحاضرة القادمة. واللي منكم حلها زي حل لما يكون عندي ax equals b، هاي ماتريكس مثلا n by n، وهاي n by 1، وهاي مثلا n by 1. مثلا ممكن اخذ انا الانفرس، اخذ a inverse ممكن، واقول احكي x بتساوي a inverse b. طيب اذا عندي هاي مش n by n، اذا عندي عبارة عن 2n by n، يعني it's a rectangular matrix، شو بدي اساوي؟ هذا اشي اسمه pseudo inverse. اللي منكم بحب يشوف شو هي السودو inverse. pseudo هيك تكتب pseudo، I think so، pseudo inverse. فهاي حتكون ان شاء الله المحاضرة الجاي، وحنحكي عن الكلاسيفيكيشن. طبعا time permitting، انا ماشي ببطء لانه بعدكم بتحموا، ها، فحموا لي الديزل ونزلوا ماتلاب، وحيكون الهوم ورك الجاي يا تقرأوا ماثيماتيكال، يعني مجموعة من الأوراق بتعطيكم ماثيماتيكال باك جراوند، كيف الست نوتيشن اللي احنا بلشت أعطيكم إياه، شو يعني نورم، شو يعني انر برودكت. حتكون قراءتها مش كثير سهلة عليكم، بس هيني بحاول أسهلها عليكم. يا حيكون الهوم ورك إنه تبلشوا بماتلاب اون رامب اللي هو تريننج كورس، وبالأخير بس تخلصوا الكورس بتبعثوا لي السيرتيفيكت، نعطيكم العلامة الكاملة إن شاء الله. يلا يعطيكم العافية.